الشعب هذا نتاع لوبيا وعدس وبلع فمك. شتو علاش انا نقول لكم بلي روجاس هو الحل؟ شتو علاش نقول لكم انا لو كان جيت نحكم 20 مليون هو رب الشعب هذا ونمحي ربهم هذا الهيشر نمحيهم، لان ما فيهم حتى فايده. كي نديروا انتخابات في سبتمبر، الجزائر تصطف مع الدول العظمى وتولي دولة عظمى هكذا كما كانوا يحشونا في وقت بوتفليقه، نفس الشيء. كل ما نديروش انتخابات تدخل علينا الناتو وكذا كذا، نفس ال discours، لم يتغير شيء، والو والو. هايشر هذايا، هذا اعطي له العلف، شوف له قرط، شوف له شكاره تاع شعير، شوف له بوطه تاع قرط، وحط ربه في الزريبه وخليه ياكل. سي مازال البيان مازال ما بردش وبدات العهده الثانية. هذا كيف تسميه شعب متحضر؟ هذا تسميه هيشر بحاجة الى الشعير والنخاله.